تحياتي للجميع، تحياتي لكل الأحبة في هذه الأمسية مع هذا البرنامج. رانا هنا مستمعينا الأفاضل، دائما في كل عدد نتطرق لموضوع فيه الحديث عن الشباب، المواهب والإبداعات واهتمامهم. إذا اليوم راح نتكلموا على مواقع التواصل الاجتماعي وموقع فيسبوك، وبالضبط عن احد الضيوف اللي حاضر معنا، تجدين. تجدين هذا عنده شاب من شباب ولاية البرج، عنده page في فيسبوك بي بي تي في، عنده ايضا موقع وقناة في اليوتيوب اللي يتحدث دائما عن اخبار ولاية البرج، les vidéos على مدينة البرج، ولاية البرج، كل ما يتعلق بولاية البرج، ويوضح هذه الفيديو، هذه التسجيلات مع الصحفيين اللي يساعدون. نحيي كل الزملاء. ايضا جديد الولاية في la page تاعو sur فيسبوك بي بي تي في. اذا نحيي مباشرة ضيف تاعنا العزيز تجدين بي بي تي في. تجدين، مساء الخير، مرحبا بك، اهلا وسهلا بك تجدين. يعني بصراحة دائما نتابعوا la page تاعك في الفيسبوك وانت دائما مع جديد، كل ما يخص الولايه، اخبار تخص الولايه، ايضا les vidéos اللي توضحهم sur يوتيوب في la page تاعك في اليوتيوب، ايضا الموقع تاعك اللي هو دائما بي بي تي في. مساء الخير تجدين. مساء الخير الأخ رشدي، ومساء الخير جميع المستمعين الكرام. نعم، تحية ليك، نشكرك على تلبية الدعوة وكل الطاقم تاعكم اللي ينشط في هذه la page بي بي تي في، اللي نحييهم، اللي اليوم ما قدروش يجوا، كانت عندهم بعض الظروف، يعني نحييهم. وانت اللي اسست هذه la page، يعني احكي لنا كيف كانت الانطلاقة تاعك، كيف جاتك الفكرة دير une page sur فيسبوك؟ وكاين بزاف les pages اللي يتحدثوا على ولاية البرج، يعني لو دخلنا الفيسبوك نلقاو بزاف les pages.